ومكارم أخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. دين ومكارم أخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. دين ومكارم أخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. بسم الله الرحمن الرحيم. البداية عندك يا شيخ. الحمد لله الذي جعل العلم في الأرض ضياء ورفع بفضله قدر العلماء وجعلهم ورثة للرسل والأنبياء. والصلاة والسلام على خير الأصفياء وقدوة الأتقياء محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. تبسم الروض بالأنوار وازدانا وفتح الزهر أشكالا وألوانا. وغرد الطير في الآفاق أغنية فعطر الجو أنغاما وألحانا. تحية تحمل الأشواق عابقة وتزرع الحب للأحباب عنوانا. فمرحبا في مقام زاده شرفا أن زاره من سما فضلا وتبيانا. إن كان حسان قد أفضى لبارئه جددت ما بيننا كعبا وحسانا. جميل. نحييكم في هذه الأمسية الرائعة التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا على أن تكون فيما يرضي أذواقكم جميعا، ومع علمين من أعلام الشعر في المملكة العربية السعودية، الأستاذ الشاعر عيسى جرابة والأستاذ الشاعر حسين النجمي عاشق الفل. فحياكم الله جميعا. ونبدأ مع شاعرينا في هذه الأمسية، ولن تكون أمسية يعني تكتنفها الرسمية بشكل كبير، نريد أن يكون فيها الأريحية بقدر المستطاع. نبدأ مع من اليمين الأستاذ عيسى جرابة وضيف على المنطقة. تفضل يبدأ. طيب إذا نعد الأستاذ حسين. تفضل يا أستاذ حسين النجمي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون جميعا وكل شاعر مسلم وشاعرة مسلمة ممن استثناهم الله سبحانه وتعالى في آخر سورة الشعراء بقوله: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. قبل 9 سنوات وفي أولى خيمة، في الخيمة الأولى التي كانت قبل 9 سنوات، كان لي لقاء في هذا المكان. رحم الله الشيخ عبد الله بن محمد الشهراني الذي كان السبب بعد الله سبحانه وتعالى في مثل هذه الخيمة. طبعا ألقب عاشق الفل، ولذلك أبدأ دائما بأبيات أقول فيها: عاشق الفل ها هنا يا رفاقي، ينشد الشعر
في مساء التلاقي، وهو يهدي لكم قصيدا وفلا ومزيدا من المعاني الرقاق. حبكم في الفؤاد شلال عطر، هو نهر وما سواه سواقي. إن بعدنا وفرقتنا ظروف، سوف يبقى أحبتي في المآقي. كل يوم يزيد بعدي عنكم، هو يوم يزيد فيه احتراقي. سعودي أنا فخري، وداري لا تسل عنها، بلادي قبلة الدنيا، فيا رب السما صنها. ويكفي أهلها شرفا بأن المصطفى منها صلى الله عليه وسلم. وصيفي في بلاد الغيم، حيث الملتقى أبهى، جمال صاغه الرحمن، لا أحلى ولا أبهى، وسحر لم نجد أبدا لسر جماله كنها. هنا أرض الجمال البكر، من كل الدنا أشهى، وفيها صيفنا طهر، فلا خمر ولا ملهى، ولا هم ولا قلق، بها أيامنا أزهى. سعودي وهذه الأرض أدفع مهجتي عنها، سيبقى صيفنا أبهى ويبقى الملتقى أبهى. بصيف أبهى هنا تزهو المساءات، وفوق أهدابها تحلو اللقاءات. وفي جبال الجنوب الخضر منتجع، تطيب فيه مع الأحباب أوقات. يزورنا الغيث شوقا في أصائلها، وليلها تتهادى فيه نجمات. سبحانه من بكل الحسن أبدعها، وكم لقدرته في الكون آيات. فإن شربت من الدنيا مرارتها، وأرقتك بليل الهم آهات، أو ذبت في لجة الأحزان منتحبا، وضيعتك ببحر الدمع مرساة، شد الرحال إلى أبهى، فإن بها تنسى الهموم وتنساك المعاناة. ففي رباها ترى الأحلام شاخصة، وسوف تغريك بالأزهار جنات. سياحة وعند ترنيمة الصمت التي عزفت على مرابعها تحلو المناجاة. وفي مساءاتها تشدو بلابلها شعرا، وتهدي سنى الأفكار مشكاة. فيشرق الكون آدابا ومعرفة، وفيه تسمو بنا للحب أبيات. جئتم إلى داركم، أقول للمصطافين، جئتم إلى داركم والله يحفظكم. ففي بلاد الهدى تبقى المسرات، في ظل دولة من بالشرع قد حكموا، وهذبتهم بدين الله آيات. بنوا على العز مجدا يزدهي ألقا، قد خلدته وصاغته المروءات. في موطن قدس الرحمن تربته، ورفرفت فوقه للنصر رايات. وأنزل الله فيه الوحي مؤتلقا، وأشرقت بالهدى فيه الحضارات، فيه الرسالات. وأنزل الله فيه الوحي مؤتلقا، وأشرقت بالهدى فيه الرسالات. دين أضاءت به الدنيا وعلمها، كيف استقامت على الأرض الحضارات. وأن نار أنوشروان قد خمدت، والقائمون على إيوانه ماتوا. وتحت فأس رسول الله قد برقت قصور بصرى، أضاءتها الشرارات. يا موطن النور مهما قلت لست أفي، وإن وصفتك خانتني العبارات. ألست من يبذل المعروف محتسبا، لمن على مرجل الإملاق قد باتوا. يا موطن الطهر، يا أرض النقاء، ويا أرض العقيدة تعليها المنارات. فيك السياحة كسب للفلاح، وفي سواك خوف وأمراض وويلات. سياحة ليس فيها ما ينقصها، والطهر يبدو إذا تبدو العباءات. أما الذين إلى الآفاق قد رحلوا، من بعدهم تشتكي حتى المسافات. فربما انقلبت أفراحهم ترحا، وربما تقتل الملهاة مأساة. فكم سمعنا بما عانوه من ألم، وقد تجيء بما يبكي الروايات. فمرحبا ألف في أبهى على سعة، فها هنا تحضن الأرض السماوات. الله أكبر، الله أكبر. جميل جميل. لا فض فوق يا أستاذ حسين. ونعود إلى شاعرنا الأستاذ عيسى، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم وجميع أوقاتكم بالخير والمسرات. لم تكن خيمة أبها خيمة، بل رياض لا غنى للقلب عنها. جئتها ظمآنا فامتدت يد بكؤوس، لم أذق أعذب منها. سلام على أبها ومن حل في أبها، سلام محب باع مهجته الولهى. أحييك يا بنت السحاب، ومن فمي وهبتك عقدا من ربيع المنى. أبها تعانقها الغيمات شوقا ولهفة، فكم قبلت كفا وكم لثمت وجها. وهمس النسيم العذب ينثر شعرها فيسري شذا كالسحر، بل إنه أدهى. تسامى إليها البدر يخطب ودها، وكم بات يستجدي كنوز الرضا. منها أهيم بها شوقا أذوب صبابة، أتوق لها وصلا وما لي غنى عنها. تغنى بها الشعر الأصيل وذاب في هواها، فعن أحلى قصائده سلها. رأيت الظبا مختالة دونها الظبا، فلم أر ندا بينها لك أو شبها. أحبك أبها فامنح الصب نظرة، يعيش بها في الناس لا يعرف الكرها. قلوب الورى تهوي إليك وتحتسي كؤوس الهوى من راحتيك. وما أشهى أسرت فؤادي، فاظلميه أو اعدلي، فليس سواك اليوم يأمر أو ينهى. جمالك فاق الوصف، قصرت دونه لأني صب، فاعذر الصب يا أبها. سلام جنوبي أرق من الندى، ومن عقد فل في ليالي الهوى أزهى. سلام سلام ما تغنت حمامة، وما ردد العشاق أبها ولا أبها. جميل جميل جميل. لا فض فوق، لا فض فوق يا أستاذ. سيف تفضل تفضل أستاذ. غنيت للخيمة ولأبها، ويبقى الوطن. نحو الوجود خرجت من أبوابها، ورشفت نخب الحب من أكوابها. وحملتها بين الضلوع، فلم تزل تمشي بمن كالمستهام مشى بها. ورأيت آلاف الدروب، فلم أحد عن دربها الممتد من محرابها. ما نورت في الكون إلا حينما غسلت حواشيها بنور كتابها. قطرت في عيني هواها، فارتوت روحي بها ونمت على أعتابها. ورأيتها أحلى وأغلى ما هفى قلبي له، فأطل من أهدابها. هذه بلادي مهبط الوحي الذي كانت له الأسباب في أسبابها. لبست من الأنوار أبهى حلة، شاب الزمان ولم تزل بشبابها. تشدو مآذنها فتصغي أنجم، وتحط أسرابا على أبوابها. الله أكبر ديمة الحق التي تروي عطاش سهولها وهضابها. هذه بلادي
قصة من عزة تتسابق الأجيال في إعرابها، الباذلون الروح دون حدودها، والرافعون الصوت فوق قبابها، الصاعدون بها وما لطموحهم حد، فصاروا مستهل سحابها. إنسانها رضع الولا، فلو جرى دمه لما وفى ببعض ثوابها. تهوي بسيفيها على أعدائها، وتزف نخلتها إلى أحبابها. هذه بلادي نبض قلبي، ما أنا ما أحرفي لولا ندى أطيابها. وكم من غير من أغدقت، تبت يد الساعين في إرهابها. هي جنة شعت ترابا، لم أجد رغم اتساع الأرض مثل ترابها. شكرا لكم. رغم اتساع الأرض مثل ترابها. لا فض فوك، أبدعت يا أستاذ عيسى. ستكون مشاركتي أيضا عن أبها، ويبدو أن هذه الخيمة الرائعة قد ألهمت الشعراء وألهمت المبدعين في جميع المجالات، فنقول لمن القائمين عليها بيض الله وجوههم. أبها لك الحب الذي لا ينتهي، والقلب عن أشواقه لا ينتهي. ما زلت أرتشف الجمال بلهفة، هيهات روحي عن غرامك تلتهي. أغفو فترحل فيك أحلام المنى، أصحو لألثم ذلك القد البهي. فالأرض وجه أبدعت قسماته، ولأنت عيناها، وحسنك يزدهي بتناثر البرد القشيب. تدثري وبمعطف الغيم الرقيق ترفهي. الصدر يا أبها تأرجح قلبه، يرنو لأنفاس المساء ويشتهي. تلك الجبال الشامخات وماؤها وهواؤها، بل والضباب المهمهي. إن رمت شوقا للحياة أتيتها، وإذا رجوت فراق أحزاني فهي. جميل. نعم. جنودنا على الحد يستحقون منا هذه المقطوعة وأكثر. مقطوعة كتبتها على لسان أحد جنود الحد الجنوبي، فأقول: أقبلت يا حد الجنوب إلى الفدا، روحي على كفي ولبيت الندى. أعدو كلمح البرق أحمي موطني، والصوت بالتكبير يسبقه الصدى. أعدو كلمح البرق أحمي موطني، والصوت بالتكبير يسبقه الصدى. لهب القذائف في عيوني عسجد، صوت الرصاص بمسمعي أشهى حدى. يا موطن الحرمين نورك ضمني، فجعلته شهبا على هام العدا. وليشهد التاريخ أن نفوسنا عن نصرة المظلوم لا تخشى الردى. أقوالنا تسمو بصدق فعالنا، أفعالنا تمضي على سنن الهدى. ليعيش من حفظ الجوار بخيرنا، ونذل من خان الجوار وعربدا. نامي بلادي والعيون قريرة، فلقد بسطت على جوانحك اليد. ننتقل إلى شاعرنا المبدع الأستاذ حسين، فليتفضل. قصيدتي رسالة إلى الأبناء. يقول الله سبحانه وتعالى:
المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. أتيت إلى الدنيا فجاء سرورها، وأشرق في النفس الكئيبة نورها. بني وعوني في الملمات، والذي أرجيه عونا لو تضيق أمورها. أرجيك للجلى بني، فهل أرى بك الأمل الزاهي فتهمي زهورها. وما هذه الدنيا سوى فرحة أتت بصرخة مولود أطل حبورها. إذا جاء فتيان طربنا سعادة، وتحلو لنا الدنيا إذا هل حورها. بني وقاك الله كل رزية، بدنياك تنأى عن خطاك دبورها. فجنة ربي بالجمال تزينت، وفاحت بليل الصالحين عطورها. عروس فهل من خاطب باذل لها حياة من التقوى، ليهمي سرورها ويهنأ في دنياه قبل رحيله، وفي روضة إن عانقته قبورها. عليك صلاة في المساجد فاحرصا عليها، وبادر لا يفتك حضورها. عليك صلاة في المساجد فاحرصا عليها، وبادر لا يفتك حضورها. وكل كتاب الله تال وحافظا، لتسمو بدنيانا وتغدو وقورها. ومن فتن الدنيا فكن في ترقب، وفي حذر لا تصطليك شرورها. وأكثر من الطاعات في كل لحظة، لتكتب في سفر النجاة أجورها. وجانب معاص يثقل الروح وزرها، وإياك أن يعدو عليك ثبورها. ويا رب بارك نسلنا، واجعل الهدى بدنياهم دربا عليه عبورها. وهبهم من التقوى لتصبح زادهم، لتسعد أرواح وتشمخ دورها. سعادتنا في ديننا وصلاحنا، ولا تجلب السعد المروم قصورها. وهذه رسالة للأخوات وللزوجات وللبنات. نريدك يا أخت العقيدة صالحة، عن الحق في كل البقاع منافحة. نريدك في الفردوس حورية السنة، وفي أنهر الجنات بالطيب سابحة. نريدك أن تنجين من نار ربنا، هي النار للعاصين في الحشر لافحة. ومنها سينجو من يوحد ربه، ويلجم نفسا للغوايات جامحة. فقد جاء في نص الحديث بأن من سيكثر في نار اللظى كل طالحة، وذاك لكفران العشير وقهره، وسل لسان في البرية قادحة. لذلك أرجو أن تخافين من لظى، أريدك عند الله للفضل رابحة. فعيشي على أمر الإله ودينه، بطيب وأخلاق التقى متسامحة. لسانك لا تفري به عرض مسلم، فإن لسان المرء أخطر جارحة. ولا تتبعي ما يشتهي كل ناعق، يريد بأن يملي عليك مصالحه. فأعداء دين الله يدعون للردى، وقد زينوا أخلاق كل مسافحة. يريدون خلعا للحجاب لترتدي ملابس تغري كل ناظر فاضحة. يريدون نزعا للعفاف ونزعة إلى الزيغ، قادوا للردى كل شاطحة. يريد بنو علمان أذناب غربهم بأن تمنحيهم فرصة منك سانحة. يريدوك بالفكر الخبيث الذي بدا لك اليوم لما انكشفت ملامحه. على حذر كوني وردي مكائدا، فرائحة الفكر المخادع طافحة. عليك بدين الله فاستمسكي به، وكوني لأسباب النجاة مصافحة. وكوني لأجيال رأوا فيك قدوة، على الدرب دليهم وبالحق صادحة. فتلك خطى إما سلكت بها إلى سعادتك العظمى، طريقك واضحة، تصيرين في الجنات أجمل حورها. وتلك خطى من فضل ربي ناجحة. لا فض فوك، لا فض فوك. تفضل أستاذ عيسى. قيادة المرأة للسيارة قضية أخذت أبعادا وأبعادا.
وكأنما هي القضية الوحيدة الشائكة. لا تسألوني عن رأيي، ولكني كتبت قصيدة. عجبا من اللا شيء تولد مشكلة، نسعى نطوف وليس ثمة مشكلة. ها نحن صرعى حول مأدبة الفتات، ومن نجا فبقية متحللة. لا شيء يعنينا، وإن شيء بدأ باتت تخوض به العقول محللة. من حيث نبدأ ننتهي، وكأننا في مسرح تحكي فصول المهزلة. ما عاد يشغلنا سوى امرأة هنا قادت، وأخرى ما تزال مؤملة، وهناك شاركت الرجال فرافض ومؤيد أعطى لها ما ليس له، وهناك ألقت شعرها أدبا بلا أدب يفوح تأوهات مخجلة، وهناك مالت وانثنت، وهناك أرخت شعرها غجرية متجملة، وهناك مما لا يقال، وما نزال نلوكه كقضية مستفحلة. حتى متى وأنين آلاف القضايا الشاكيات على الرفوف المهملة؟ فتش تجد ما لا يسر، وإنما عشنا نردد حالنا ما أجمله. ضقنا بأنفسنا كما ضاقت بنا، كم من نفوس بالخطايا مثقلة. الكون ماض للأمام، ونحن إلى الوراء نجيد فن الهرولة. ما بالنا خدر المشاعر رانا، أم ماتت ضمائرنا على باب الوله. من أجل شلة نسوة طال الصراع وطال آخره ينسي أوله. أترى إن امرأة تعطل حقها كل النساء حقوقهن معطلة؟ إن لم يكن حسم فللفوضى يد هوجاء تحسم لا تغادر مسألة. كل يعيش بعقله حتى إذا غلب الهوى، فالعيش أكبر معضلة. نشكو ولا ندري لمن، وحروف شكوانا أشد مرارة من حنظلة. متخلفون أجل وعذرا، متخلفون أجل، ونعلم أننا متخلفون، وليس ثمة مشكلة. وإذا الجمال استنوقت فعلام تعجب لو رأيت الناقة المستجملة. وإذا تأنثت الرجال ففي غد ستقودهن المرأة المسترجلة. جميل. لا فضل فوق. نخرج عن الإطار الطويل. هذه مساجلة كانت بيني وبين الأستاذ الشاعر فواز اللعبون بيتين وسميتها بيع قلوب. هو يقول: فيما مضى كان لي قلب يذوب هوى، لو النسيم سرى نسناسه العطر، والآن بلدت الدنيا مشاعره، فليس يشعر حتى يشعر الحجر. الله. فقلت له: بعني فؤادك. واحد يتمنى مثل هذا الفؤاد، يعني بعني فؤادك واتركني أعيش به، فداؤه السمع يا فواز والبصر، وخذ فؤادا لهيب الشوق مزقه، لم يبق من نبضه في داخلي أثر. فقال هو: هذا فؤاد الذي أغراك ظاهره، يكاد من سطوة الأشواق ينفطر، خذه إليك وحاذر أن تلامسه، براحتيك ففيه النار تستعر. فقلت له: رضيت بالبيع ما أوفاه من ثمن، فقابض الجمر يحلو عنده الشرر، وكن بقلبي إذا ضميته حذرا من أن يهانا،
ففيه الشمس والقمر. القصيدة الثانية يعني يدخلكم في حزن شوية، لكن لابد من ساعة وساعة. هذه أيضا مساجلة بين طفل فلسطيني وأمه بعد أن دمر المخيم الذي كان يعيش فيه، فقال: أماه ما هذا الغبار يثار، ما لي أرى الدنيا بنا تنهار. أماه ما هذا الغبار يثار، ما لي أرى الدنيا بنا تنهار. أماه ردي أين مسجد حينا، أماه ردي أين أسرة جارنا، بل أين مرتعهم وأين الدار وجدار مدرستي ومسجد حينا، أفعميت عن حسنها الأبصار. من هؤلاء الجند حول ديارنا، أهم لنجدتنا أتوا وتباروا. أماه أبصرهم قد اقتادوا أبي بيديه من حلق الحديد سوار. أماه ما لك قد صمت بحسرة، عيناك تبكي والدموع غزار. مهلا بنيا فلم يحل بأرضنا خسف، ولا ريح لها إعصار. حقد اليهود وجيشهم وعتادهم بجميع أسلحة الدمار أغاروا. أطفالنا وشبابنا ونساؤنا بدمائهم يتلذذ الجزار. أماه أين المسلمون لنصرنا، أوليس يجمعنا هدى وشعار. أماه أين عروبة نشدو بها وبطيبها تتناغم الأشعار. أماه ردي أين مجلس أمنهم، عن عدله تتحدث الأخبار. أماه ألف وألف أماه ردي ذاك ألف تساؤل، ردي قد انهارت بي الأفكار. مهلا بني فدتك روحي لا تزد، مهلا فقد ضاقت بي الأقدار. أبشر فوعد الله حتما واقع، سبحانه المتفرد القهار. مهلا فليس اليأس طبع مناضل، وبأرضهم يتمسك الأحرار. أبشر فوعد الله حتما واقع، سبحانه المتفرد القهار. في يوم ملحمة إلى الأقصى بها تتكلم الأشجار والأحجار، والمسلمون على فؤاد واحد تتلاحم الأقطار والأمصار. هم قادمون إلى منابر قدسهم، هم قادمون وعزمهم بتار. سلامتكم جميعا. الأستاذ حسين تفضل. نبقى أيضا في فلسطين. عهد الخنازير على لسان مجاهد فلسطيني. ترفعت عن درب المذلة شامخا، وما بين أهداب الشذا قد غدا غدي. وقلت لنفسي والدروب محيطة، إذا كان درب العز خلف الردى ردي. فما زلت بين الزمهرير مسافرا، وما زال قلبي في هجير الصدى صدي. وكم شدني شوقي لأمجاد أمتي، تجسدها حقا هداية مهتدي. فيدوي بها التكبير فخرا وعزة، ويهوي بها في لحده كل ملحد. أيا أمتي والعيش أوهام لحظة، إذا لم تثوري خوف بأس العدا عدي. فهبي وثوري للجهاد كرامة، ويكفيك ما قد ضاع منا سدي. ففيك كنوز الخير تنساب ثرة، وما دمت مهدا للهدى والجدى جدي. أرى وجهك الوضاء يبرق نوره، تكلله الأزهار بين الندى ندي. أيا أمتي والزاد قرآن ربنا، فزيدي به قربا ومن زاده زدي. فكم لك من أمجاد ماض مؤثل،
ولن تمسح الأمجاد أحقاد حاقدي، ولن تنتهي في صولة الزيف نخوة أرادت لها ذلا عداوة معتدي. أيا أمة الإسلام يا خير أمة روابطها تشتد عند الشدائد، فكم سكت غدارا إلى حتفه ضحى، وكم قد تردى صائد في المصائد. أيا أمة الإيمان والعدل أبشري، سيحميك مغوار ويفديك مفتدي، يطبق شرع الله في كل شأنه، له أسوة في خير قائد يقتدي. ففي القدس أبناء الخنازير عربدوا، وكم قد أبادوا ساجدا في المساجد، وكم هدموا دارا وقد ضم أسرة أضاعوا به ظلما جهود مجاهدي، فكم نقضوا كل المواثيق خسة، وكم قد تجلى كيدهم في المكائد. فمن خان خير الخلق والوحي نازل، ترى هل يفي في عهده للمعاهد. قبل عامين حصل في أبها حدث عظيم تعرفونه جميعا، عندما قام خارجي بتفجير نفسه في مسجد قوات الطوارئ الخاصة بأبها في يوم 22/10/1436. كانت هذه القصيدة: أواه ما أقصى المصاب وأفظع، منه الجبال تكاد أن تتصدع، حدث تزلزلت القلوب لهوله، والحزن والألم العظيم تجمعا. تنظيم داعش أم هم أبناؤنا، أم أن للفكر المسيس أفرعا؟ أبناؤنا هم من يخرب دارنا، ما أقبح الفعل الخسيس وأشنعا. من ذا الذي سرق العقول بحيلة، من سوغ الفكر الخبيث وأقنعا؟ فغدوا الغداة قنابلا موقوتة، وعدونا منا يشيد المصنعا. من خالف الشرع المطهر خارجا، عضو خبيث حقه أن يقطع. أواه يا أبها وجرحك نازف، من شوه الصيف الجميل ومن سعى، من فجر الأخيار حال صلاتهم، من ينشر الإرهاب فينا، من رعى. هم دولة الإسلام؟ لا، من مثلهم قد حارب الإسلام جهرا وادعى. أو مسلم بالغدر يقتل مسلما، قلب من الفكر المسمم مترعى. أو عاقل واع يفجر نفسه حال الصلاة مقطعا ومقطعا، يعدو على أهل الصلاة بمسجد أهل الصلاح به سجودا خشعا. كل ببيت الله يذكر ربه، وأتى له متنسكا وله دعا، ودماؤه سالت على سجادة كانت له بحزام غدر مصرعا. وطني أيا رمز السلام وأرضه، نور بدين الحق أنت مشعشعا. لا لن ينال الغادرون مرادهم، سيظل رأسك شامخا لن يركعا، إلا لرب الكون منزل وحيه فينا، ومهد للنبي ومرتعا. فيها من الخيرات كل فضيلة، طابت لنا دارا وطابت أربعا. وعدونا متربص أحلامه، جعلت له فينا ومنا مطمعا. هيهات أن يصل العدو بكيده وطنا له فينا المكان الأرفعا. وبعون ربي سوف نحمي أرضنا، وجدار لحمة شعبنا أن يصدع. شهداؤنا بذلوا الدماء رخيصة من أجل دين الله بذلا أروعا، نرجو لهم أعلى الجنان ببذلهم أرواحهم، ولقد ذرفنا الأدمع، هم في سبيل الحق ماتوا غيلة، هذا الذي أدمى القلوب وأوجعا. فلقد دفنا 15 جثة، نرجو لهم جنات ربي مرتعا. ندعو لهم، ندعو على أعدائنا، والكل من هول المصاب. ندعو لهم، ندعو على أعدائنا، والكل من هول المصاب تلوعا. أما الخبيث الخارجي فظنه بابا له في الخلد أصبح مشرعا، فعليه من رب الذي بكتابه، وعذاب ربي للخوارج موجعا. من سلم الأعداء
جهلا فكره وغدا أداة للعدو ليخدع فيموت موت الجاهلية كافرا. من منه في يوم القيامة أضيعا؟ يا رب رد الضالين لرشدهم واجعل لهم للحق دوما مفزعا، واحبط مكائد من أرادوا أمننا. أنت الإله الحق تنصر من دعا، كلنا للوطن الغالي جنود، وله بالمال والروح نجود. ويقود الركب سلمان التقى ورجال الحكم من آل السعود، أمراء لهم منا الوفاء وإذا نادوا وثبنا كالأسود. وطني يحميك أساد الشراء، دمنا نبذله دون الحدود. الله أكبر. الله أكبر. أستاذ عيسى. هذه الأخيرة آخر شيء؟ نعم. كنت أتمنى تحت الهواء فوقه أو تحته سيان. كنت أتمنى لو كان هناك طلبات للإخوة الحاضرين حتى لا نصر على شيء معين، ما دمنا على الأقل نختم بهاتين القصيدتين، ثم بعد ذلك من أراد شيئا. جميل. حشرجة. طائر حط على غصن المنى وتغنى واثقا من لغته العذابات التي يشقى بها أصبحت أعذب ما في شفته. كلما حشرج غنى، كلما حشرج غنى، إنما صار يشقيه صدى حشرجته. هكذا صفقت الدنيا ولم تدري عما شب في حنجرته. غصنه من سأة والريح ما فتئت تأكل من سأته. عيشه ضاق فأمسى باحثا بين أنفاق الأسى عن رئته. كم بنى مملكة من حلمه وسقى حبا ثرى مملكته. طلع الصبح عليها فانجلت كفراش مات في شرنقته. طائر حط فأغراه الندى فرمى بالريش من أجنحته، فتراءى بعد حين راهبا لم يعد يأنس في صومعته. عجبا من ذلك الطيف الذي يشرق الإلهام من أخيلته. فلسفات الكون ما كانت سوى خطرات من رؤى فلسفته. إنه الشاعر روح من سنن لغريق في دجى محبرته. شط الغروب. لم تنكر الأرض ما في جوفها غرسا، لكنه حين صب الروح ما احترسا. يدري بأن عجافا سوف تأكل ما سقى بها، إنما لم يدخر نفسا. من خيط أحلامه خاطت يداه له ثوبا يشف عن الخافي إذا لبسا. ومن خيالاته شق الدروب بلا يأس وأوجد من إلهامه فرسا. وبات يركض ملء الليل منتشيا ما خانه قبس إلا رأى قبسا. يحكي لذيذ الحكايا للنجوم وكم أصغت فما ثم نجم ملا أو نعسا. أشجار آماله خضر فقد عصا ولم يدع حجرا بالحب منبجسا. والأمنيات كزغب الطير هام بها
حتى أقام لها من نبضه حرسا. همس الحقول رقيق كاد يسمعه، فهب عشقا وفي آذانها همسا. وعانقته الصباحات التي سكبت ألحانها في مدى جنبيه فاقتبسا. عمر تولى كومض البرق واستبقت دموعه حينما أغضى وما نبسا. تزاحمت شهب في ليل مفرقه غارت جهارا ولم تقرع له جرسا. وحين لاح له شط الغروب بكى وراح يذكر كم خل عليه رسا. كأن ما كان شيء لم يكن أبدا، هيهات يرجع ما من أمسه درسا. يدري بأن عجافا ها هي اقتحمت ربيعه واستباحت فيه ما غرسا. لم تنكر الأرض، لكن حين أنكرها ترملت وارتدت من حزنها يبسا. سلامتكم. نشكر مشاهدينا الأعزاء خلف القنوات، ونشكر القنوات الناقلة. لا زالت فقرتنا مستمرة مع الحضور، غير أننا نختم لمشاهدينا الكرام فهذه لحظة الختام عندهم. نشكر حضوركم ومتابعتكم مشاهدينا خلف الشاشات، كما نشكر قنواتنا الناقلة. نشكر مخرجنا الكريم والمصورين والطاقم الكنترول كامل وطاقم الإدارة في هذا المخيم، خيمة أبها الدعوية 9. إلى غد ليلتنا ماتعة، ننتظركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. هذه قصيدة كتبتها، طبعا سنختم بجولة أخيرة إن شاء الله ثم نستودعكم الله. رأيت، ويمكن أكثركم رأى، ذلك الأسد الذي يأكل العشب، فأثر في الموقف. يعني هو مقطع موجود في اليوتيوب، فكتبت عدة أبيات أقول: اغمض جفونك أيها الضرغام، اغمض جفونك أيها الضرغام، واخضع لما جاءت به الأيام، واشبع من العشب القشيب وكلهم يا أسد قد زأر الضباع فناموا. ذهب الذي وهب الأسود شجاعة، وبقاؤه في الخانعين حرام. نرثيك يا ملك السباع بحسرة، فعلى رفاتك يرقص الأقزام. لكن من سنن الضراغم وثبة، معها يعود عراقنا والشام. الله. بالنسبة لي بقدم لكم قصيدة أخيرة ثم جولة، ثم نختم إن شاء الله مع الأستاذين. قصيدة يعني في الحكم وهي من القديم. أقول: دعيني بما لاقيت أرضى وأقنع، ولا تعذليني إن لومك موجع.
دعيني أحل القيد من حول معصمي وألقي بهمي في الفلاة وأرجع. فحتى ما أمضي في هواك متيما وحتى متى قلبي بطوعك مولع. إذا كان لا يكفيك ما قد جرعته فأنت من الحساد أقسى وأبشع. طوت صفحة الأيام كل مؤمل وعاد سرابا كلما كنت أتبع. كأضغاث أحلام توالت لنائم ومرت مرور الغيم بل هي أسرع. بقيت وحيدا أركب الناس تائها ولم أسعى في ركب الحياة كما سعوا. أجاذب أحلامي وأحتضن المنى وأقنع تفكيري بما ليس يقنع. فأبصرت في الدنيا جمالا مزيفا وما كنت أدري أن عيني تخدع. مواقف قد مرت علي فصولها بحنكة من تعلمت منها. مواقف قد مرت علي فصولها وقلبي على آثارها ظل يهرع. تعلمت منها وارتشفت دروسها بحنكة من قادوا وحكمة من وعوا. ولا خير في الإنسان إن لم يكن له بما ذاق في الدنيا تجارب تنفع. توثب إلى العلياء ما دمت طامحا فدون المعالي ليس للحر مطمع. وفي مطلب الأمجاد لا تغدو قانعا عجبت لمن يسعى لها كيف يقنع. وجالس كبار السن تأنس برأيهم وناكش أولي الألباب ترقى وترفع. ولا تقرب الحمقى وإن كنت هازلا فإن عيون الناس تعلي وتوضع. وللخير فازرع أو لشر فإنما حصاد الفتى في الدهر ما كان يزرع. وما قيمة الإنسان إن لم يكن له على سطوة الدنيا دعائم وأربع. عقيدة إيمان وتطبيق سنة وصحبة أخيار وعلم يوزع. لسانك فرد فاقتصد في كلامه وأذناك شفع فادر ما أنت تسمع. سلامتكم. أستاذ حسين. نداء لمن يسمع النداء ولا يجيب. يؤلمنا أن نرى أن المساجد يقل فيها الشباب ويكثر فيها الشيوخ كبار السن والمرضى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سمع النداء فلم يأته فلا صلاة له إلا من عذر. يا جار بيت الله ما لك جافي ونداء ربك ليس عنك بخافي. غذاك من نعم فأنت خدينها وحباك جسما طافح الأعطاف. في صحة تحيا وغيرك مدنف وإذا مرضت فإن ربك شافي. يدعوك حي على الفلاح ولم تزل تعصى وأنت منعم متعافي. وإلى المساجد سار من في جسمه سقم وأقبل راعش الأطراف. وأتى إليها من به شيخوخة وبقيت في صمم الغواية غافي. وبقيت تسمع في منامك أنها قامت وتمكث في وثير لحافي. أو ما سمعت وعيد ربك صادقا ونهلت من نبع الكتاب الصافي. هو آمر بأدائها ومحذر في مريم وبسورة الأعراف. أو ما علمت بأن موتك قد دنا فتكون محمولا على الأكتاف. أو ما حسبت حساب قبر مظلم في مهمه وعليه يذر السافي. وبه شجاع أقرع متربص بجريرة الفعل القبيح يكافي. فالموت محتوم وكل ورده آت. رعاع الأرض كالأشراف. سل عنه عادا والأولى قد شيدوا دنياهم من جملة الأسلاف. نحتوا الجبال وقد بنوا أهرامهم أجسادهم كالنخل والصفصاف. ماتوا جميعا أصبحوا أثرا بلا عين ويأتي الدور للأخلاف. أتراك غرتك الدنية لم تكن تدري بما يطلبك من أحتاف. ستجيء في يوم التغابن عاريا عطشان في كرب القيامة حافي. فأجب نداء الله قبل منية تأتيك والقدر الأكيد يوافي. فالناس دون هداية شيطانهم فيهم كذئب في قطيع خراف.
بحر الحياة شديدة أمواجه، وعبادة الإنسان كالمجداف. هذه نصيحة مشفق في قلبه خوف عليك، يصوغ منه قوافي ويخاف في يوم المعاد تلومه، وتقول لم تحرص على إنصافي وتركتني في الغي دون نصيحة، ساهمت في عطبي وفي إتلافي. ها قد محضتك كل نصحي يا أخي حرصا عليك، أليس ذاك بكافي؟ أرجو لقلبك أن يذوق هداية من فضل ربك سابق الألطاف. يا رب رد إليك من قد غرهم كيد الغرور، وأنجهم يا كافي. آمين يا الله. وأقول أخيرا: أمسيتي لمي ضياءك وارحلي، واستفتحي باب الضباب المقفل، ودعي هناك تشوقا لا ينتهي، أيامه ترنو إلى المستقبل، وإلى لقاء فوق ظهر غمامة تبكي إلى زمن اللقاء المقبل. اعذروني إن كان ثمة قصور، فلكم في قلبي من الحب قصور، ولأن مشاعري نحوكم جميعا فوق مستوى الكلام قررت أن أسكت، والسلام. أستاذ عيسى تفضل. الحب جمعنا، فلا غرو إن سميته ميقاتا، إنه ميقات القلوب. سافرت نحوك كي أراك وأسمعك، مضناك ودع قلبه مذ ودعك. دنياي ما دنياي، أي حلاوة لكؤوسها إن لم أكن فيها معك. سافرت نحوك أستعيدك، لا تسل، للحب بوصلة تحدد موقعك. في شرفة الأشواق أجلس، كلما جن الظلام أبيت أرقب مطلعك. فانوس شعري ما يزال معلقا، لو رمته يروي أسايا لأقنعك. فمتى تعود؟ نحول جسمي شاهد، بعض الشهود إذا تكلم روعك. طال انتظار الصب يفترش المنى، إن لم تعد فاسمح له أن يتبعك. رتبت في عيني مهدك، مثلما أثثت ما بين الجوانح مخدعك. ولكم شكوت إليك منك وأدمعي تجري، ولكن ما استثارت أدمعك. خاصمت كل الناس كي ترضى، وكم بعثرت عمري في هواك لأجمعك. وشقيت في صمت لأمنحك الهنا من غير من، وانخفضت لأرفعك. وسهرت ملتاعا لتنعم بالكرى، وظمئت كي تروى وترحم مولعك. وتركت روحي في يمينك شعلة وضاءة علي أذيب تمنعك. سافرت نحوك باحثا عن مهجتي، من أضلعي طارت لتسكن أضلعك. أعيش دونك، من سيطفئ لوعتي؟ لا بارك الرحمن في من ضيعك. يا مهجتي جفت حدائق بهجتي، فمتى ستجري في ثراها منبعك؟ الحب
ميقات القلوب، سكنته متبتلا حتى أراك وأسمعك. شكرا لكم. الله أكبر، الله أكبر، جميل جميل. في خيمة الأمجاد جئت جليسا، من عطرها شكرا حسين وعيسى. الله جميلة. نقدم الشكر الجزيل لشعرائنا الأستاذ حسين النجمي والأستاذ عيسى جرابة على هذه الأمسية الرائعة التي أتحفانا بها، وإلى لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير يا أخوان. الله يحفظك. شكرا لشعرائنا الكرام، هذه الأمسية والمسامرة الجميلة. نلقاكم في دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق.